لو انت رايح السوبر ماركت وطلبت منك تشتري لي حاجه وقلت لك لو لقيت بيبسي هات لي معاك شوكليت نوع كذا، ولو ما لقيتش دور على كوكاكولا وهات لي معاه بشيبسي بطعم كذا. وطبعا لو ما لقيتش انا ممكن اكتر الاحتمالات علشان ترجع لي باي حاجه، وممكن في الاخر اقول لك هات لي ميه ساقعه. نفس الكلام بالظبط في المعادلات الشرطيه في الاكسل، زي معادله الاف وزي معادله الافز. تعالوا نشرحها بشكل عملي على برنامج الاكسل ونشوف ازاي بنحط الشروط او الاحتمالات وكمان بنحدد النتائج. وقبل ما نبدا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتسيبوا لنا كومنت تحت الفيديو، وما تنسوش الشير. ويلا بينا نبدا. اهلا بيكم مره تانية. طبعا زي ما انتم شايفين ده الفيديو اللي احنا اشتغلنا عليه الفيديو اللي فات، وطبعا شرحنا في الاخر معادله الاف بس طبعا بشكل سريع شويه. تعالوا دلوقتي نعيد على معادله الاف من تاني، وتعالوا ناخد بعديها معادله الافز اللي هي احنا ممكن نحط فيها شروط زي ما احنا عايزين، وكل شرط لو اتحقق يدينا نتيجه معينه. يلا بينا نبدا. اول حاجه بالاف. طبعا زي ما احنا خدنا معادله الاف ليها 3 اجزاء. اول جزء هو اللوجيكال تيست وهو الشرط بتاعنا، وتاني حاجه الفاليو اف ترو يعني لو الشرط اتحقق النتيجه اللي اداها لنا، وتالت حاجه الفاليو اف فولس لو الشرط اللي احنا حطيناه ما اتحققش يدينا ايه في الفاليو اف فولس. اي شرط انا ممكن احطه لاي حد، طبعا ده بيحتمل ان هو يتحقق او ما يتحققش. فطبعا لما يتحقق انا هبدا احط النتيجه اللي انا عايزه يرجع لي بيها في الفاليو اف ترو، والنتيجه اللي انا عايزه يرجع لي بيها لو ما اتحققش في الفاليو اف فولس. تعالوا نطبق الجزء ده دلوقتي وبعدين ناخد معادله الافز اللي فيها طبعا الشروط الكتير. اول حاجه طبعا انا ممكن اقول له بيساوي، وبعدين ابدا اديله معادله الاف وافتح قوس، هيبدا يديني يقول لي انا عايز اللوجيكال تيست، او انا دلوقتي في المنطقه بتاعه الشرط اللي هي اللوجيكال تيست. اللوجيكال تيست بتاعي تعالوا كده نقول احنا عايزين نعمل ايه الشروط بتاعتنا وايه كمان النتائج. انا عايز اقول له لو نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90% هيديني هنا اكسلنت، ولو ما اتحققش هيديني باد. كده انا عندي نتيجتين مقابل شرط واحد. يعني الشرط بتاعي ان نسبه الطالب تكون بتساوي او اكبر من 90%. لو الشرط ده اتحقق يعني فعلا نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90% هيبدا يديني اكسلنت، ولو ما اتحققش يعني لو اقل من 90% هيبدا يديني باد. تعالوا نشوف ازاي هنحطها على معادله الاف. هقول له بيساوي اف، وبعد كده هاجي في اللوجيكال تيست اقول له نسبه الطالب اللي هي موجوده في الخليه دي اكبر من او يساوي 90%. انا كده حطيت الشرط، في اي حاجه ثانيه ناقصه في الشرط كده الشرط بتاعي كامل. هبدا انقل للجزء اللي بعديه، وطبعا اتاكد ان البولد اتنقل من اللوجيكال تيست للفاليو اف ترو. انا دلوقتي عايز اقول له بقى لو الشرط ده اتحقق اديني اكسلنت، وطبعا زي ما احنا خدنا ان الاكسلنت دي تكست، فانا هبدا احط له هاي كوتيشن او علامات تنصيص واكتب له كلمه اكسلنت واقفل علامات التنصيص، وابدا اروح للفاليو اف فولس بقول له لو اكبر من ويساوي 90% اديني، لو اتحقق الشرط ده اديني اكسلنت، ولو ما اتحققش اديني باد. طبعا هحط بين علامتين تنصيص ما ننساش الموضوع ده ابدا، باد، وبعد كده هبدا اقفل القوس بتاع المعادله واقول له انتر. هنا بيقول لي ان هو خلاص رجع لنسبه الطالب ولقاها اكتر من 90% فاداني اكسلنت. تعالوا ناخد اوتو فيل كده وننزل لحد الاخر ونقول له طبعا without formatting. بدا يديني كل اللي اقل من 90% اداني باد، والحاجه الوحيده بس اللي فوق ال 90% اداني عندها اكسلنت. تعالوا كده عند الطالب تامر ده ونديله 90% بالظبط وندوس انتر، هنلاقي الرقم اتغير للاكسلنت. معنى كده ان الشرط اتحقق فاوتوماتيك راح مغير للفاليو اف ترو اللي هي موجوده فيه في الاكسلنت، ولما الشرط ما يتحققش اوتوماتيك هيبدا يديني باد. طيب تعالوا دلوقتي نشوف ازاي ان انا ممكن اكتر النتائج والشروط كمان في نفس الوقت. تعالوا كده في البدايه نقسم العمودين دول بالشكل ده، هنخلي واحد للكونديشن وواحد للفاليو. طبعا الكونديشن ده اللي هو الشرط، والفاليو هنا اللي هي النتيجه. انا دلوقتي عندي في النتيجه هما نتيجتين اتنين وهي الاكسلنت والباد. تعالوا بقى نكتر الريت شويه ونشوف الفاليوز دي ونحط لها كمان شروط كتيره. انا دلوقتي هخلي الباد دي هسحبها اخليها تحت هنا، واجي بعد الاكسلنت اخلي في نتيجه اسمها فيري جود، وبعد كده في نتيجه اسمها جود، وبعد كده الباد. كده انا بعد ما انا حطيت النتائج اللي انا حطيتها كلها، وطبعا لو انا عايز ازود نتائج اكتر من كده اقدر ان انا احط اللي انا عايزه، واجي بعد كده في الكونديشن او الشروط. انا عندي اول شرط لو كان اكبر من او يساوي 90% يديني اكسلنت، وعايز اقول له بقى كمان لو اكبر من او يساوي نسبه الطالب يعني 80% هتديني جود اللي قدامها بالظبط. وبعد كده عندي الجود، انا عايز اقول له بقى لو اكبر من او يساوي 70% هتديني جود، ولو اقل من كده هتبدا تديني باد. طبعا ما ينفعش في المعادلات الشرطيه ان انا ابدا اديله شروط معينه واديله نواتج واجي في الاخر اسيبه يرجع لي بدون قيمه. يعني زي ما انا قلت في اول الفيديو
اللي هو لو حد راح مثلا السوبر ماركت يشتري لي حاجه فانا ببدا اديله شروط معينه، وفي الاخر ما ينفعش ان انا في معادله شرطيه زي كده اخليه يرجع لي بدون اي قيمه. يعني في الاخر لازم احط اي حاجه، لو كل الشروط ما اتحققتش لازم يرجع لي بنتيجه عشان طبعا ما يعمليش في المعادله ايرور او انه يرجع لي بالخليه الفاضيه. طيب تعالوا نطبق الحاجات دي كلها بمعادله اسمها الافز. خلاص كده معادله الاف احنا خدناها، تعالوا ناخدها كده سريعا بطريقه ثانيه كمان. طبعا احنا خلاص اتعلمنا ازاي اكتب المعادله بايديا. انا كمان عندي هنا في حاجه اسمها الاف اكس او الفانكشن، اقدر من هنا كمان اختار المعادله اللي انا عايزها. طبعا هنا بلاقي كل الفانكشن وابدا ان انا اختار معادله الاف واقول له اوكي، هيبدا يفتح لي الدايلوج بوكس ده، وبعد كده ابدا بيقول لي حط لي هنا لوجيكال تيست. واللوجيكال تيست طبعا اللي انا هقول له نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90%، واجي بعد كده في الفاليو اف ترو. طبعا هنا هو بيقرا في نفس الكلام دلوقتي المعادله وبدا يديني ترو، بيقول لي يعني فعلا الشرط ده اتحقق. بعد كده في الفاليو اف ترو هبدا اقول له اكسلنت، وخدوا بالكم انا مش هحط علامات تنصيص، هقول له اكسلنت. وبعد كده هنزل في الفاليو اف فولس. قبل ما ادوس هنا في الفاليو اف فولس ركزوا انتوا عينيكم على كلمه اكسلنت. اول لما هنزل هنا هو اوتوماتيك راح حط لي الهاي كوتيشن او علامات التنصيص، واجي في الفاليو اف فولس هقول له باد. وبعد كده هبدا ان انا اول لما اقف بره او اقف في اي مكان تاني هيبدا يحط لي جنب التكست علامات التنصيص، وبعد كده هقول له اوكي. وقبل ما ادوس اوكي هو هنا بيقول لي الريزولت بتاعي او النتيجه هتكون اكسلنت، لانه اوريدي فعلا هي الشرط اتحقق. وبعد كده اول لما ادوس اوكي هيبدا ان هو ينفذه لي، وطبعا المعادله اتكتبت فوق بالشكل ده. طيب ايه الفرق بين ان انا ادخل الفانكشن بتاعتي في الدايلوج بوكس ده او ان انا اكتبها بايديا؟ طبعا انا بالنسبه لي دايما بحب اللي يحضر لي سواء في كورسز او اونلاين يتعلم ازاي المعادله بتتكتب بالايد. بتتكتب بالايد ليه؟ عشان في تفاصيل في النص هو هيعرف يعملها، زي ان هو ينقل من مرحله لمرحله ثانيه في المعادله. لو المعادله مثلا جزئين او ثلاثه بننقل بالكوما او الفاصله المنقوطه، ونفس الكلام لو جاي بعمل تكست مثلا بحط الهاي كوتيشن. طبعا اغلب الناس اللي بتشتغل في الفانكشن دي في الاكسل من زمان مثلا وبيستخدم الدايلوج بوكس ده ما يعرفش يعني ايه هاي كوتيشن، وامتى نحط الهاي كوتيشن في التكست، وامتى ننقل من جزء لجزء في المعادله. فلو هو عمل المعادله وداس اوكي وظهر اي خطا في المعادله هيضطر ان هو يعمل حاجه واحده بس، ان هو يمسح المعادله ويبدا يعملها من اول وجديد، وممكن ترجع تديله نفس الخطا تاني وما يعرفش ان هو يحله. انما احنا بالنسبه لنا دلوقتي لو انا عرفت المعادله بتتكون من ايه وبتتكتب ازاي بكل سهوله هبدا ان انا اقف هنا كده في المعادله وابدا اشوف ايه المشكله اللي في المعادله وابدا ان انا اعالجها من غير ما امسح وابدا اكتب المعادله من جديد. طيب ندوس انتر كده، احنا عرفنا خلاص بنعمل الموضوع ده ازاي. هعمل بقى ديليت وتعالوا نحط الافز الشرطيه بكل الشروط دي. اول حاجه هقول له بيساوي افز بالشكل ده، طبعا عندي معادله افز، وابدا ان انا افتح القوس. اول ما افتح القوس هلاقي لوجيكال تيست 1، يعني الاول كانت في اف هو لوجيكال تيست 1 وبيديني فاليو اف ترو وفاليو اف فولس. هنا بقى الموضوع اختلف، هنا بيقول لي لوجيكال تيست 1 معنى كده ان هيكون في لوجيكال تيست 2 لوجيكال تيست 3 ولوجيكال تيست 4 وهكذا طول ما احنا شغالين. طيب اول شرط عندي هيكون عباره عن ايه؟ هقول له اول شرط ان يكون نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90%، وابدا انقل للجزء الثاني بتاع الفانكشن بالكوما او الفاصله المنقوطه على حسب طبعا الجهاز عندي وحسب ما انا هلاقي عندي في الجزء ده. بعد كده جاب لي فاليو اف ترو، ولو جيت رميت عيني كمان شويه هلاقي لوجيكال تيست 2، مفيش حاجه اسمها فاليو اف فولس لان انا دلوقتي شغال ان لازم الشرط او المعادله هتتحقق. بعد كده هقول له لو الشرط الاولاني ده اتحقق هتديني الفاليو اف ترو 1 اللي هي تخص الشرط الاولاني، هقول له اديني اكسلنت بين هاي كوتيشن. وبعد كده هروح للجزء اللي بعديه اللي هو اللوجيكال تيست 2 الشرط الثاني، هقول له نسبه الطالب اللي هي موجوده في البي 5، ممكن اقول له بي 5 بايديا كده. تعالوا نطلع فوق هنا عشان طبعا المعادله تبقى اكبر من كده بشويه. بي 5 اكبر من او يساوي، عندنا الشرط الثاني 80%، وبعد كده ده الشرط اتحقق او الشرط اكتمل يعني. هقول له لو اتحقق الشرط الفاليو اوف ترو 2 هتديني الفيري جود بين هاي كوتيشن. وبعد كده اروح للشرط الثالث. انا كده خلصت الشرط الثاني بالنتيجه الثانيه، هبدا اروح للشرط الثالث اقول له لو نسبه الطالب بي 5 اكبر من او يساوي 70% اديني جود. وبعد كده هروح على اللوجيكال تيست 4 اللي هو رابع حاجه. انا طبعا عندي هنا 3 شروط وعندي 4 نتائج. طبعا الشرط هنا الرابع اللي هيكون ان يكون النتيجه اقل من 70%، فاجي اقول له لو نسبه الطالب اصغر من، مش اكبر من بقى، اصغر من 70% اديني باد. وبعد كده هقفل طبعا القوس وادوس انتر. طبعا زي ما انتم شايفين اول حاجه طبعا اداني الاكسلنت عشان دي فيها متحقق فيها الشرط الاولاني فاداني النتيجه الاولانيه. تعالوا ناخد اوتو فيل وننزل لحد الاخر ونقول له without formatting. خلاص هو كده خلاص اداني هنا اكسلنت عشان اكبر من 90%، واداني فيري جود للي اكتر من 83 ودي نفس الكلام، وجي على دي اداني بس جود عشان هي 80%. طبعا مع ان 80% او اكبر من هيديني فيري جود، معنى ان هو اداني جود ان دي اقل من 80%. تعالوا كده نكبر ديسمال نمبر او رقم عشري، النتيجه هنا بالظبط 79.5، يعني اقل فعلا من 80%، فاوريدي اداني جود على طول.
تعالوا بعد كده نديله 65 هنا مثلا في الطالب ده، هيروح على طول مديني الباد. ولو اديته فوق ال 81 هيبدا يديني فيري جود، ولو اديته 95 هيبدا يديني اكسلنت، وطبعا لو اديته 70% بالظبط هيبدا يديني جود. ويبقى انا كده بالشكل ده حطيت كذا شرط عندي في المعادله، وبدا ان هو يديني النتائج اللي انا عايزها. طبعا في الاصدارات القديمه في الاوفيس قبل ما يدونا معادله الافز، كان معادله الاف هي اللي بتقوم بالمقام ده، وكنت بضطر ان انا اعمل الاف المركبه وابدا اركب معادله اف كذا مره جوه بعضها. بس طالما خلاص معادله افز موجوده، فدي طبعا بتسهل علينا كتير، وحاجه جميله جدا وممتعه وسهله جدا زي ما انتم شايفين. ولو عندكم الاوفيس اصدار قديم تقدروا تحدثوه لاوفيس 2019، وطبعا هتلاقوا لينك الفيديو تحت في الديسكربشن، وكمان هيظهر لكم في الاي فوق هنا. وتعالوا بقى نعمل حاجه كده سريعه قبل ما نختم الفيديو ده، وحاجه مهمه جدا. انا دلوقتي عندي في المعادله الشرطيه دي انا بحط له الشرط اللي انا عايزه، شرط ثابت، وكمان بديله نتيجه ثابته جوه المعادله. طب هل ينفع ان انا اربط ان الفاليو او الشرط نفسه بمعادلات ثانيه خارجيه او بخلايا خارجيه؟ طبعا اقدر اعمل الكلام ده بمنتهى السهوله. تعالوا كده نمسح المعادله، اي معادله فيهم، اقول له ديليت، وتعالوا اقول له بقى بيساوي معادله الاف من جديد خالص، او الافز، اقول له افز وافتح القوس واقول له الشرط الاولاني انه يكون نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90%، ولو اتحقق هتبدا تحط لي النتيجه او الفاليو او الحاجه اللي موجوده في الخليه دي. طبعا لما اديله خليه بالشكل ده، حتى لو الخليه جواها تكست انا مش هحط هاي كوتيشن، لان انا كده سجلت جواها عنوان خليه. طبعا بقول له لو الشرط اتحقق شوف الخليه دي جواها ايه وحطه لي. واجي بعد كده اروح للشرط الثاني واقول له لو نسبه الطالب اللي هي البي 5 اكبر من او يساوي 80%. تعالوا نطلع نكمل المعادله فوق عشان يديني مساحه اكبر. 80% هتبدا تديني النتيجه اللي موجوده في الخليه دي. طبعا دي خليه ثانيه خالص. واجي بعد كده هقول له وكمان الشرط الثالث لو نسبه الطالب اللي هي البي 5 اكبر من او يساوي 70%، اديني النتيجه اللي موجوده في الخليه دي. واجي بعد كده اقول له الشرط الرابع لو البي 5 اصغر من 70%، اديني الحاجه اللي في الخليه دي، وادوس انتر. طبعا اوتوماتيك هنا اداني اكسلنت. طيب لو انا بقى مش عايزه يديني اكسلنت، عايزه يحط لي مثلا رقم معين، احط الرقم هنا بالشكل ده، هيبدا يديني الرقم اللي انا بحطه. لو انا غيرت اكسلنت وخليتها ممتاز بالعربي، كتب لي ممتاز. انا كده ربطت المعادله نفسها بخليه تاني. لو انا عايز اغير اي حاجه هغير من الخلايا، مش هفتح المعادله واغير من جوه المعادله. طيب تعالوا كمان نعمل حاجه تانيه جميله. تعالوا نكتب بس اكسلنت تاني، اكسلنت. انا دلوقتي هاجي في الخليه دي هحط 90%، واحط هنا 80%، ودي 70%. هاجي بقى في المعادله بدل ما انا بقول له اكبر من او يساوي 90%، همسح كلمه 90% وهقول له اكبر من او يساوي الشرط او الحاجه اللي موجوده جوه الخليه دي. واجي هنا في المعادله دي بدل ال 80% دي اقول له يكون نسبه الطالب اكبر من او يساوي الحاجه اللي موجوده هنا. واجي طبعا بعد كده في ال 70% اقول له اكبر من او يساوي الحاجه اللي موجوده هنا. وبعد كده اجي اقول له اصغر من، برضه همسح دي واقول له الحاجه اللي موجوده هنا، واقول له انتر. وهاجي هنا احط برضه كام، 70%. طيب تعالوا كده نغير حاجات في القيم او في الشروط هنا، وكمان نغير حاجات في النواتج، ونشوف بقى المعادله هتبقى شكلها عامل ازاي. اول حاجه انا هديله شرط هنا ان عشان يديني الاكسلنت لازم يكون جايب 95%. اقول له 95% وادوس انتر. النتيجه اتغيرت لان الشرط ما اتحققش. يبقى هو كده اوتوماتيك الفانكشن مربوطه هنا. انا دلوقتي عندي لو في شركه وعندي لائحه او عندي اي حاجه انا ببني فيها الشيت بتاعي، مش لازم ان انا اعمل المعادله واحط فيها الحاجات دي عشان ما تبقاش عندي ثوابت. لا، انا ممكن اعمل شيت تاني خالص اسمه اللائحه او الشروط اللي موجوده، سواء بعمل كوميشنز او بعمل حاجه في الاتش ار او بعمل اي حاجه بالشكل ده، وابدا ان انا احط اللائحه بالارقام بتاعتها وابدا اربط معادلاتي عليها، عشان لو حصل اي تغيير في شهر معين او كل شهر لو كان الموضوع ده بيتغير، اخش بس اعدل في السورس او المصدر، وبناء عليه الفانكشنز كلها بتبدا تتغير معايا بسهوله جدا بدون اي مشكله. وطبعا نفس الكلام لو انا غيرت النواتج هنا هيبدا يتغير معايا في جوه الفانكشن، ولو انا غيرت الشرط من هنا نفس الكلام هيبدا يغير معايا الفاليو. وفي نهايه الفيديو زي ما اتعودنا هتكتبوا لنا في الكومنتس تحت ايه اكتر حاجه استفدتوها في الفيديو ده، وايه اكتر حاجه نفسكم تتعلموها في الاكسل علشان ننزل لكم بيها فيديو. وما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناه، وطبعا تتابعونا على السوشيال ميديا. ولنا لقاء باذن الله. سلام.